يا مس... يا مساء الرخص عليكم. بقينا ارخص من اي حد في الدنيا بعد الفضيحة امام النادي الاهلي. الزمالك يهان كرويا ونفسيا ومعنويا بثلاثية مع الرأفة. جوايا حاجات كتير عايز اتكلم فيها، لكن انا بمنع لساني لان انا بتكلم على لايف وسط ناس محترمين، وسط الفيديو بتاعي بيدخل بيوت الناس، فما ينفعش ان انا اطلع اللي جوايا. ولكن انا ما بحسش بالرخص غير قدام النادي الاهلي. انا ما بحسش بقلة القيمة غير قدام النادي الاهلي. انا ما بحسش بالمهانة الكروية غير قدام النادي الاهلي. انا ما بكرهش الكورة غير قدام النادي الاهلي. ما بكرهش الكورة غير قدام النادي الاهلي. بلعن حبي للكورة قدام النادي الاهلي. حتى لو الاهلي بيسحف على بطنه برضه بيهنك، برضه بيديك على دماغك، برضه بيمسح بيك الارض. الاهلي باقل مجهود في اوسخ مواسمه، في اسوأ مواسمه، في ضعف ادارته، في ضعف ادارته الفنية، في اهتزاز ثقة لاعيبته، في اهتزاز جمهوره بيه، مسح بأمنا الأرض. ثلاثية مع الرأفة، ثلاثية مع الرأفة. لو النادي الأهلي ولد، لو النادي الأهلي موجود، لو النادي الأهلي حاضر، كان عمل ريكورد النهاردة عدى مانويل جوزيه بكتير. هل مفاجأة؟ لأ. 41 سنة تشجيع للكرة ما بشوفش غير الآن أنا وسط الأهلي، وحتى لما بغلبه على استحياء، لأن العين ما تعلاش على الحاجب. لازم أقول العين ما تعلاش على الحاجب. الأهلي فشخ كرويا، الأهلي مسح بينا كرويا، الأهلي أهانك إداريا وفنيا ولاعبيا ونجيليا. كل حاجة في الملعب حصلت النهارده من شوية حقرة، أسوأ لعيبة لبست تيشيرت نادي الزمالك هو اللي حصل ده. يا عم ما تقولش كده، لا هقول كده. في عز ما بنكسب، في عز ما بنوصل نهائي افريقيا، في عز ما بننافس على الدوري، بقول لك احنا ملط، احنا عندنا إدارة معرضة من اولها لاخرها. عندنا مدير فني ملط، كابتن معتمد جمال ملط. اللي يقول لي غير كده اقول له انت حمار، انت حمار. لان الكابتن معتمد جمال فاشل اداريا وفنيا، فاشل. هات لي كابتن معتمد جمال لعب ماتش حلو، طلعت اتكلمت قلت الله عليك يا كابتن معتمد، الله عليك يا عالمي. ده التروبش علم على قفك النهارده يا معتمد، التروبش علم على قفاك النهارده، ونزل بمفاجاه ونزل بتشكيك ونزل بتكتيك. انت حافظ مش فاهم، اللي تكسب له العب له، يلا بينا كده. ما بتتعلمش من اي حاجه. احنا بنقدم اخر مستويات كره القدم، لكن هي ماشيه. شباب بلوستات لا تستحق الصعود للنهائي. خدمك الماتش نهائي مين؟ ده انت لا تستحق الصعود لدور نص النهائي. اوتوه نفسه فشخك وعديت منه بايلك. شباب بلوزداد فشخك رايح جاي بره وجوه، كنت في ارض الملعب وعديت رايح جاي. الدوري عمال بتقدم قرف، انبي حاطط عليك رايح جاي. بيراميدز يلعب وانت تهدف، الناس تتنيل تتعادل تخسر وانت بتكسب، ومشى ميسيو بيزيرا برازيلي عالمي حبيبي بيزيرا غور في 60 داهيه انت واللي جابك. واحد يقول لي يا عم انت بتغير كلامك، انا عندي رايي. بيزيرا لعيب مش يبنى عليه فرقه، مش اللعيب السوبر. هو عشان اللي حواليه عره فهو ظاهر كويس. قلت الكلام ده ما غيرتش كلامي والله. زي ما كنت بقول على زيزو بالونه، بيزيرا بالونه. الناس كلها طلعت هاجمت حسن شحاته بعد ما هاجمته البيزيرا. انا ما طلعتش اتكلمت، الراجل عنده حق، الراجل جاي يضحك علينا. فاموس العب يلا. انت بتجيب كورنر تعمل لي فاموس؟ انت اعطل يلا. المشكله ان الجمهور مصدقك. للاسف ان الجمهور مصدقك. يعني الجمهور مصدقك وانت ملط. ناصر منسي انت على الله يابا،
ماشي على الله، ماشي في نور الله، ماشي في نور الله. هو ده اللي بيحصل، هو ما بيعملش غير كده. هل ناصر منسي بعد ما راح المنتخب عمل هجمه؟ بلح عضيه دباغ. يا ريتك كنت رميت على 0-11 صفر. لما قلت لو الزمالك خد افريقيا وخد الدوري ده بمساعده المنافسين قالوا لك خلي على اللي عندهم مقدام وخد بطوله بقى. الجمهور الغلباني اللي بيجري وراك في كل استاد خد بطوله بقى، خلي عندهم مقدام واكسب بقى. هو ده اللي حصل، هو ده اللي حصل. لكن تقول لي والله ما هغير كلامي. نادي الزمالك من مدير الفني لادارته للاعيبته تسريح جماعي. عارف لما تفتح القفص للبهايم اجري، هم كده هو كده والله العظيم. تسريح بهايم ولا واحد. هل انا ممكن لو سالت واحد زملكاوي النهارده تبكي على مين؟ لو مش هيقول لك ابكي على مين؟ ده انا خساره فيه من الدمعه، خساره فيه من المناديل اللي همسح بيه الدمعه. كلهم عرر كلهم. ادي مهدي سليمان اول لما الضغط اتكشف، حسام عبد المجيد اول لما الضغط اتكشف، محمد اسماعيل. ايه عالمي يا معتمد؟ انت شايف ان كابتن محمود تريزيجيه توقفه محمد اسماعيل؟ هو اصلا افخاده قد كده، ارداف قد كده، اجناب قد كده، المصلحه قد كده. لما هو قد كده هيعدي من تريزيجيه زي السكينه في الحلاوه. والثلاث اجوان منه حسام عبد المجيد نفس القصه. فتوح خطب والدشمل رفع الصفين والدشمل راح مع اللي راحوا. هل مفاجاه النهارده الخساره؟ ابدا. انا كنت كل كلامي على الاقل اكسب او اتعادل، ما طلبتش هتهان. انا ما طلبتش هتهان بس اعمل له ايه؟ دكر يالا اهلي يالا، دكر. حرقت دم جماهيرك الموسم كله وجيت في مباراه صالحتهم كده. بس هم مش هيرضوا، هم ما بيرضوش غير بالاول. هم مش هيرضوا، مش هيضحك عليهم. بس انت النهارده رضيتهم. معلم والله العظيم معلم. انا قلت لكم الاهلي لو بيزحف على رجله هو اللي فرط في الدوري للنادي الاهلي وبيراميدز ودخل بيراميدز اللعبه. النهارده لو كان النادي الاهلي حتى الدقيقه 70 كان فشخ بيراميدز. الناس اللي بتنسى وهجمه النادي الاهلي حتى الدقيقه 70 كان فشخ بيراميدز. انا متصدر الدوري عمري ما فشخت فرقه بالطريقه دي. انا متصدر الدوري عمري ما عملت حاجه زي كده. واحد يقول لي يا عم انت بتغير كلامك، ارجع للفيديوهات هتلاقي بقول نفس الكلام. الناس بتحتفل هصعدنا افريقيا بقول نفس الكلام. ماتش انبي اتفرجت النهارده على بيراميدز وانبي. الناس اتفرجت على ماتش بيراميدز وانبي، شفنا لما تبقى فيه لعيبه رجاله عايزه تنزل تاخد 3 بونت طق اتاخروا الجون طق 3-2 قفل المباراه، خد 3 نقط ومع السلامه. دي فرقه عايزه تاخد دوري، فرقه عندها سكواد. تخيل انت اصلا اللي بيلعب اساسيين عرر والدكه اعر، يعني الدكه نفسها عره. هل ده نادي يستحق ان يكون بطل الدوري؟ لا. كابتن معتمد جمال كابتن ضعيف الشخصيه وفنان ودران. الجمهور والاعلام فشخ وقال لك عمل فشخ شربان. كابتن معتمد جمال لما كان معتمد على الناشئين في الفتره نادي الزمالك فاز على 8 ماتشات ورا بعض كان بيعتمد على الناشئين. اول لما المعلمين سبوا له مله ودين خاف. كابتن عبد الله السعيد ارحم امي واعتذر، ارحم. تقييمك النهارده اقل من الخرب شرطتين. صفر طول الموسم. عبد الله السعيد ما عمليش اي حاجه طول الموسم. احنا نادي المعاشات، غير مأسوف عليك. انت اصلا مع احترامي لسعادتك كلب فلوس زيك زي اللي راحوا. سبت الاهلي عشان فلوس، رحت بيراميدز لفلوس، سبت بيراميدز عشان فلوس، كله فلوس. ما تبنيش اي حاجه. موسم السنه دي 0، فتوح 0، شحاته 0، كله مصفار. عمر جابر اختفى. محمد ابراهيم اللي كان شايلك وكان بيفوز وكان زي الفل النهارده فضلت عليه محمد اسماعيل عشان تنزل بجبنك. بالونش مع كل الاحترام للونش خلاص عفى عليه الزمن وانتهى كلينيكيا وفنيا وحسين وكل شيء مع محمد اسماعيل. ترجع تظبط الفرقه تاني. حط محمد ابراهيم، حط محمد اسماعيل، حط حسام عبد المجيد وحط فتوحه او حط بنتايج. ليه بتعك؟ عبد الله السعيد خرم في نص الملعب وما عندكش بدائل ليه. حتى ادم كايد بعد ما شالك فرقه في ال8 ماتشات انت انتصرت فيها دمرته نفسيا بعد الاصابه، ما بقتش تلعبه، بقيت تلعب المعلمين عشان خايف منهم، فانت فاشل. تخيل النادي الاهلي النهارده في ظل قله المستوى ده الاهلي اللي انا ارص عليك لعبك على الواقف طق
وحتى لما جت لنا ضربه جزاء اقسم بالله والله والمصحف انا عارف انها هتطلع بره. يعني انت لعيب نزل قدام ماتش انبي كان ماتش حاسم وانت حطيته جاب ضربه جزاء ضيعها. ما ينزلش يلعب ماتش زي ده كده، ما ينزلش يلعب ضربه جزاء زي كده، ومع ذلك بيحط الكره بالراحه وبيحطها مش عارف مين وبيحط هنا. طبيعي تطلع، وقلت قسما بالله تطلع، لكن ربك كان رحيم ان ضربه الجزاء بتاع النادي الاهلي تضيع، لان ضربه الجزاء لو كانت جت في الوقت ده كان النادي الاهلي 3 و4 و5 و6. تخيل النادي الاهلي ده كده في ضعف مستواه، في ظل السخط الجماهيري، في ظل النفسيات اللي زي الزفت، وداس على وشك بالثلاثه. مستني ايه تاني؟ هل لسه بتفكروا تجددوا اللعيبه عرر؟ هل لسه بتفكروا كابتن ممدوح عباس الرئيس الشرفي؟ اصل احنا رئيسنا دلدول. النادي الاهلي اللي زعلان من كابتن محمود الخطيب، تعالى شوف الدلاديل اللي عندنا ما بيتكلموش في الكوره اصلا ولا بيطلعوا يتكلموا، بيطلعوا على الفضائيات بس يفضحونا وحاجه زي كده. تعالى شوف الدلاديل بيقول لك انا هعمل له عقد وهعمل له وشويه العلق اللي قاعد على الدكه دي اللي قاعد على راس نادي الزمالك. ايه صفه امه لما يطلع يتكلم حاجه زي كده؟ ما انت راجل هفا. فالنهارده نادي الزمالك النهارده يتفضح بثلاثيه. انا بحمد ربنا اني حجزت التذاكر والتذاكر جات لي، ولكن جات وهميه واتردت الفلوس والتذكره ما جاتش، لان انا لو كنت رحت المباراه النهارده كنت اتحصل بحصرتي زي الجمهور النهارده اللي طالع النهارده احتفاليه. لكن لو تبص في عيون الجماهير بتاعت الزمالك لما انا بحضر ماتشات في المدرجات كلهم ساخطين على الاداء، ساخطين على الشكل. لما شباب بلوزات تطلع هانك، لما انبي فشخ كرويا كان يخلص الشوط الاولاني 2-3-0 وانت الشوط الاولاني كده هنبقت ونزلت التشكيلات غلط فعديت وتعادلت، فكنت لازم النهارده تتفضح وتتعر وتصحى على حقيقتك. هل الحقيقه تنتهي على كده؟ انا عند رايي الدوري بيراميدز هياخده، الا لو بيراميدز فرط فيه، ومش بعيد الاهلي يكون الثاني، بيراميدز الاول والزمالك الثالث. واشهدوا على الكلام دوت ان بيراميدز بطل الدوري لو ما تعلقش، الاهلي الثاني الزمالك الثالث. وبصراحه عدل ربنا هو ده الحق. واحد يقول لي يا جدع حرام عليك، هات لي مستوى حلو قدمه نادي الزمالك. النتائج خدمت نادي الزمالك، نتائج المنافسين وبايلك بزراعة ده جاب جون، ناصر منسي جون، ده جون، لكن اداء ما بتقدمش. شفتوا الاهلي بمستواه المقرف؟ انت ما لعبتش بالمستوى ده. وهتقول لي انت مجنون؟ انت ما لعبتش بمستوى النادي الاهلي، ما لعبتش بمستوى بيراميدز ونادي الزمالك لما لعبوا قدام بعض بيراميدز فشخ ذهاب وعوده، وانا كنت حاضر الماتشين في الملعب كان فشخ ذهاب وعوده، ومع ذلك انت كسبت. بيراميدز والاهلي الماتش الاخير حتى الدقيقه 70 الاهلي كان راكب على بيراميدز، لولا طق 3-0. برضه ما لعبتش بمستواهم. هات لي فرقه كده انت لعبت على كوره، هات لي فرقه كده انت قدمت قدامها كوره، ولا اي حاجه انت قدمتها. يبقى مساء الزفت على كل دماغ واحد زملكاوي، مساء الزفت على اي واحد بيفكر يجدد لمعتمد جمال، مساء الزفت اللي عايز يدي فرصه ثانيه لجون ادوارد ان هو يكمل ثاني في اختيارات لعيبه كلها فاشله، ولا لعيب نجح عندك نادي الزمالك. سيبك من الاعلام، سيبك من الكلام اللي بيتقال، سيبك من الناس اللي بتطبل. احنا كل ده بنطبل وبنغلوش وبنستغل الحاله اللي فيها ضيعان النادي الاهلي وضيعان بيراميدز، لكن اللي فرط في الدوري السنه دي هو بيراميدز ثم الاهلي. والزمالك واحد ولا هديه مرميه على الارض فخدها ونافس بيها على الدوري. ولو كان الدنيا ماشيه صح اقسم بالله الزمالك اصلا كان في المربع بتاع مجموعه السبعه، احنا في السادس والسابع والخامس. وانا مش هغير كلامي حتى لو احنا كسبنا الدوري. انا عند رايي حتى لو كسبنا الدوري نادي الزمالك بيقدم الحاد كروي، ونادي الزمالك لا يستحق المنافسه على الدوري السنه دي، لان الزمالك ما لقاش ولا واحد ماتش قدر قدامه يلعب كوره. شكرا كابتن معتمد جمال، اقسم بالله انت مدير فني فاشل، انت مدير فني لو خدت بيها الدوري وخدت افريقيا وجهه نظري مش هتغير عنك، انت فاشل. هتقولي ضعف ورق، هقول لك انت جاهل، انت حتى ما بتحاولش تنوع، انت حتى ما بتحاولش تهاجم، انت حتى ما بتحاولش تفاجئ، انت حتى ما بتحاولش تتطور من نفسك. هو انت زي ما انت نفس الحطه بنفس التشكيل بنفس كل شيء. فبالتالي ده الطبيعي. دوري في الجزيره حقك وتقول الدوري في الجزيره، حقك الدوري في الجزيره. هو ده الاهبل المتصدر، هو ده الغنيم الاهبل، هو ده اللي انت متصدر الدوري وعامل تكلموا الزمالك الله اقرب للدوري، والزمالك اديني مسحته كرويا 3-0. انت النهارده لو ذكر
لو ذكر انزل النهارده اغلب النادي الاهلي، انزل اتعادل مع النادي الاهلي، انزل العب اداء حلو قدام النادي الاهلي، الاهلي اللي هو في اضعف مستوياته، اضعف مستوياته فنيا واداريا والثقه وكل شيء، انزل قدامه اعمل ارمي بياضك يا جدع. يعني النهارده لو ناس لقت بيراميدز خد الدوري يقول لك ماشي، بيراميدز لعب قدام النادي الاهلي، بيراميدز لعب ماتشات كويسه، بيراميدز عنده سكواد، بيراميدز هيلاقي حاجات 50 60 حاجه. انا لما اجي اقول لك الزمالك بطل الدوري هقول لك الزمالك بطل الدوري لان الاهلي وبيراميدز فرطوا في الدوري والزمالك كانت ماشيه معاه قولا واحدا. لكن النهارده انت عايز تقول انا بطل الدوري، انزل اغلبه، انزل العب قدامه حلو، انزل اخسر بشرف، انزل اخسر بشرف، ما تنزلش تتهان كده، ما تنزلش تتمسح بيك الارض كده. انا نسيت المعلق هو بيقول مصطفى شوبير، نسيت ستنو موجود اصلا، انت مش موجود. يعني انت اول بايه؟ اول بالاداء؟ لا، اول بالايه؟ بالحظ، بالتوفيق. هارد لك لكل ذكر زملكاوي بيحضر في الملعب زينا وقلبه على قلب الزمالك، لكن نادي الزمالك للاسف بيمتلك جمهور من ذهب مع شويه رعاع، هم اللي بيديروا نادي الزمالك وبيقود نادي الزمالك فنيا وبيلعبوا باسمه، هم دول ابطال الدوري. لو كسبوا الدوري اقسم بالله يبقى حرام، اقسم بالله يبقى حرام، انا اقسم بالله كمان يبقى حرام. نادي الزمالك ما قدمش كوره السنه دي، والله نادي الزمالك ما قدم كوره. سبحان الله لما تسال واحد اهلاوي يقول لك يا عم احنا ما نستحقش الدوري، مش احنا ما قدمناش كوره، ما احنا بنقدم ايه؟ ده احنا بنقدم الحاد كروي، الحاد. الفرق اللي مش عارفه تفوز على المقاولين، الفرق اللي تخسر من وادي دجله، الفرق اللي اتحط عليها من سيراميكا، الفرق اللي اتحط من مصري، الفرق اللي اتحط عليها من الاهلي رايح جاي. ده الاهلي خدك رايح جاي، يعني انت حتى لو بطل بالاهانه، هو ده الاهلي خدك رايح جاي، وانت لا ما عندكش كرامه رايح جاي، مفيش كرامه، مفيش احساس، مفيش اي مسؤوليه، مفيش اي حميه. والله العظيم اقسم بالله كان الله في عون جماهير الزمالك اللي سبحان الله، يعني مش عارف اقول لك ايه. والله خساره جمهور الزمالك في نادي عره كده، لعيبه بتلعب باسمه، انتسبوا لاسم كبير اسمه نادي الزمالك. هارد لك لجمهور الزمالك، ونتقابل في الفضيحه الكبرى واللطمه الكبيره لما تلاقي الاهلي دوري ابطال وبيراميدز دوري ابطال والزمالك قعدته في مكانه في الكونفدراليه. انتظروا افتكروا كلامي، المصيبه القادمه خساره في الكونفدراليه ولا ينبنا، الزمالك هيتفشخ رايح جاي. شكرا لكم، سلام عليكم.